الخير، كيف حال الرعي اليوم؟ ضجراني. اطلعي اطلعي تنتسلى. لا انت انزل، هون الشو غطى الشوارع، لازمنا حدا يدعس. انزل، الملك ما بينزل والشعب مش رح يطلع. الهيئة مش رح نتلاقى. الشغل بإيدك يا مولانا. وآخرتها معي، هيئتك عايشة على ذوقك تحت. بدي أعرف مين الملك، أنا ولا أنت؟ المحابيس اللي فلتن هربوا. عارف عارف، ما عاد في غير وجي ووجي. يمكن واحد منا صار لازم يروح، يا أنا يا أنت. ما بيصير مملكة بلا ملك، وما بيصير ملك بلا شعب. أنا ما قلت له نفلو. ظلمك قالو، راح وما سألت عليهم. أنا ليلي بشوفهم تايهين تحت نجوم لأكل ولشرب. ليلي بتجي خيالات ولادهم عطشانة تشرب من برك المي وتهرب مثل الغزلان. ولك يا عمي، هني فلوا حتى يسقطوني، لكن أنا اجتزت الأزمة وبقيت. أنت بقيت لأني أنا بقيت، لكن هلأ عم أقول لحالي إذا رح ضل أنت رح تضل، وبيكونوا اللي راحوا راحوا بلا تمن. منشان هاي رح ألبس فقري وتعاستي وتوج حالي بالأعشاب البرية، واتمشى باحتفال تحت زينة الشجر وقبة السماء. صوب أرض جديدة اتمشى، وكل ما ببعد مسافي عرشك بيغرق شبر حتى توصل انت للأرض وأنا للحرية. لا يا زاد الخير، لا تروحي وقولي لهم يرجعوا، انا بحبهم. انت قل لهم ما بيسمعوا مني. اذا بدك اياهم من صحيح بيرجعوا، انا رايحه. زاد الخير وعفي، بدي اياهم بدي اياهم، شو بينفعني ملكي بلاهن؟ هلا حتى شفت حالي، شفت الملك قشي على بيدر، معول بحقلي متروك. يا اصحاب البيوت وينكن؟ الملك جاي لعندكن، وينكن؟ جاي بتياب الملك يزوركن، حدا يرد علي؟ لا تخلوا الملك ينطر على البواب. يا اصحاب البيوت شحدوني كلمه حلوه، جايب لكم مجد الملك وتاج الملك، وزعون على الولاد خليهم يتسلوا. يا اصحاب البيوت يا اصحاب البيوت يا اصحاب البيوت يا اصحاب البيوت، الملك جاي يزوركم، عم بدق ابوابكم. الملك عم يندهلكم، البيوت عم تندهلكم يا اصحاب البيوت. أنا بيرق مكسور، نزل الحاكم لعند الناس، فات على بيوتهم صار من الناس. قعد على المقاعد سهر بالزوايا، يوم هنغفرت كل